السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في تصحيح الفرض المحروس رقم 2 بالنسبة للزيليف دو ترون كومان bio scientifique. Alors, l'énoncé du troisième exercice de ce devoir. Premièrement, énoncer le principe d'inertie. Alors, le principe d'inertie, c'est l'énoncé تاعو. Dans un référentiel galiléen, le référentiel galiléen, c'est un référentiel où le principe d'inertie est vérifié. L'inertie بلا التعريف ديال ولا الشرح ديال كلمة inertie يعني لو غوبو والعربية ممكن نقولوا الخمول أو يعني واحد الجسم أنه يعني ما كيتحركش ساكن أو ما كيتحركش. يعني غنشوف هذا الدرس أصلا هذا البرانسيب دينيرسي كيبين لي الحالات اللي ممكن نعتبر فيها واحد الجسم أنه وكأنه ساكن أو ما كيتحركش. يعني وهادشي كيخص لو سونتر دينيرسي ديالو مركز القصور ديالو. Donc dans un référentiel galilien, on dit qu'un système est pseudo-isolé. pseudo-isolé يعني شبه معزول، يعني وكأنه معزول عن جميع القوى، وكأنه ما كتأثرش عليه حتى شي قوة. Et pseudo-isolé, c'est-à-dire que les forces qui s'exercent sur lui se compensent، يعني أن القوى اللي مطبقة عليه تتكافأ. يعني ممكن نقول بأن واحد الجسم في حالة واحد الجسم بأن القوى اللي كتطبق عليه متكافئة أو بحال ما كايناش، يعني il est pseudo-isolé. Dans ces deux cas, si Vg, la vitesse de son centre d'inertie est nulle، إلا كانت السرعة ديال مركز القصور ديالو منعدمة، يعني أنه ما كيتحركش نهائيا، ou il subit un mouvement rectiligne uniforme. Donc la vitesse de son centre d'inertie égale à une constante، يعني كتبقى ثابته ما كتبدلش. يعني هذا لو برانسيب شنو هو؟ يعني الا كان واحد الجسم ما عندوش سرعه، يعني ما كيتحركش نهائيا، او يعني في حاله حركه، ولكن الحركه عنده ان موفمون rectiligne uniforme، يعني la vitesse est constante. Donc dans ce cas on peut dire qu'il est pseudo-isolé. Pseudo-isolé، أنا شرحت هنايا شنو هي pseudo-isolé. Donc c'est un système qui soumis sous des actions ou des forces qui se compensent، يعني اللي كتطبق عليه شي قوى، ولكن دوك القوى تيكونوا قوى متكافئة فيما بينها. دونك في الأخير بحال اللي ممكن نقول بأنه بحال اللي ما كتطبق عليه حتى شي قوة، يعني المجموع ديال القوى كاملين تساوي صفر. فقط في هاد جوج حالات، إلا لقينا بأن السرعة ديال المركز القصور ولا لو سونتر دينيرسي égal à 0 ou la vitesse de son centre d'inertie est constante. Deuxièmement, définit un système pseudo-isolé. Un système pseudo-isolé كيما شرحت من قبل، لو سيستيم pseudo-isolé يعني شبه معزول، يعني بحال معزول على جميع القوى، هذيك هي pseudo-isolé. C'est un système qui est soumis sous les actions ou sous des forces qui se compensent. Donc la somme des forces qui s'exercent sur lui égale au vecteur nul ou égale au vecteur force nul. يعني وكأن مجموع القوى المطبقة عليه كتساوي صفر. هنا ممكن نقول على داك لو سيستيم c'est un système pseudo-isolé. Troisièmement, on considère le système formé par deux plaques homogènes, une plaque circulaire de rayon R1 égale à 10 cm et de masse M1 et de centre d'inertie G1, et une plaque carrée de côté A égale à 6 cm et de masse M2 égale M1 sur 2 et de centre d'inertie G2.
Donc, déterminer la position du centre d'inertie G de système par rapport à G1. هنايا كيما شفتوا في الدرس، الا كان عندي واحد الشكل معتاد كنعرفو مثلا اون سيلندر، ممكن نحدد لو سونتر دينيرسي بكل سهوله. لو سونتر دينيرسي تيكون هو داك لانترسيكسيون دو زي اكس دو سيمتري، يعني هي التقاطع ديال محاور التماثل كلها، تيكون لو سونتر دينيرسي باين وواضح. مي فاش تيكون عندي ان سيستيم اللي مكون بزاف ديال لي فورس، بزاف ديال بزاف ديال هذا لي كور، دونك تما كيصعب عليا باش نحدد لو سونتر دينيرسي ديال لو سيستيم كامل. اش كنسميو حتى لو سونتر دو ماس. لو سونتر دينيرسي ديال ان سيستيم هو واحد النقطه اللي ممكن انا يعني نهز بها هذا لو سيستيم كله ويكون في حاله توازن، يعني ما يميلش لهاد الجهه ولا لهاد الجهه. هذيك النقطه لو بوين ديكيليبر دو سيستيم، هذاك هو لو بوين، هذاك هو لو سونتر دينيرسي. كيفاش نحددو هاد لو سونتر دينيرسي نتاع السيستيم؟ دونك كنستعملوا واحد لا غولاسيون سميتها لا غولاسيون باري سنتريك. لا غولاسيون باري سنتريك هي هذه، selon la relation barycentrique. هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوه في ماده الرياضيات العام المقبل ان شاء الله في اولى بكالوريا. دونك لا غولاسيون باريسنتريك كتقول هذا الشيء، او هاد او هي واحد النقطه من لو بلون اللي فيه هذا الشكل، اولا ممكن يعطيوكم الماكس، يعطيوكم واحد لو روبير كتكون هي الاصل ديال المعلم. او جي هو لو سونتر دينيرسي دو سيستيم égal à la somme sigma, à la somme des masses de système fois OGI sur la sigma des MI. Donc il y a la somme des masses fois OG. هو le centre d'inertie de chaque corps de système. Là, la sigma ديال les MI. دونك هنايا على حسب التمرين اللي عندنا، دونك غنحاول انا ندير سيغما ديال عندي جوج ديال لي كور، عندي لا ماس دو لا باغ نيغليجابل، يعني لا باغ الا كانت لا ماس دو لا باغ ماشي نيغليجابل حتى هي غادي نخدم بها، يعني غادي يكون عندي 3 كور. هنا كاين غير 2 كور، غير لو كيوب ولا هذا لو كور كاري اي لو رون. دونك غندير لا ماس M1 فوا او جي 1 بلس لا ماس M2 fois OG2 sur M1 plus M2. La somme des masses. وهنا كندير لا صوم ديال هاد التعبير هذا ديال هاد ليكسبرسيون، كنبقى ندير لا صوم. شحال ما كان عندكم ديال لي كور ممكن نزيد عاود لو كور الثاني ديال M3 فوا OG3 وانت غادي، ولا كتجمع لي ماس كلهم اللي كاينين نتاع لو سيستيم. اي او قلنا هي واحد النقطه من لو بلون من المعلم كامل، ممكن نعوضها انا باي نقطه، مي النقطه اللي ضروري نعوض بها هي اللي كيعطيوكم هنايا بالنسبه يعني غنحددوا حنا لو سونتر دينيرسي دو سيستيم بارابور ا ان بوين بارابور ا جي 1، و لو بوين او هي واحد النقطه من لو بلون اللي ممكن نعوضها انا باي نقطه. انا بما انهم قايلين نحدد لو سونتر دينيرسي بارابور ا جي 1 غنعوضوها بالجي 1. دونك اون بوز او ايغال ا جي 1. شنو غادي نلقى في لا غولاسيون باريسنتريك؟ غنلقى جي 1 جي égal à M1 G1 G1 plus M2 G1 G2 sur M1 plus M2. Donc هنا غادي نلقاو G1 G égal à M1 نحاولوا هنا G1 كتساوي لو فيكتور نول، عندي نفس الحرف دونك سي لو فيكتور نول، غتبقى لنا M2 بلس G1 G2 sur M1 بلس M2. حنا كنعرفوا بأن M2 كتساوي M1 على 2، دونك غادي نعوضها، غادي نلقاو هنايا M1 sur 2 G1 G2 sur M1 plus M1 sur 2. غادي نوحد المقامات نضرب هنا في الجوج وهنا
ونقسم عاوتاني على جوج. دونك غادي نلقى ام ان على زوج تهبط زوج لتحت، تبقى لنا هنا ام ان فوا جي ان جي دو سور هنا درنا 4 جوج زائد 1 هي 3 جوج ام ان زائد ام ان هي 3 ام ان على زوج. دونك غادي نلقى غنختزل بزوج هنا مع الزوج و ام ان مع ام ان تبقى لينا 1 على 3 جي ان جي دو. هادشي اللي غادي نلقى. دونك جي ان جي كتساوي 1 على 3 جي ان جي دو. الا ما عطاوكمش كاع هاد المسافه جي ان جي دو، دونك في الشكل باش نحدد انا جي لو فيكتور جي غنطلق من جي ان صافي، غنطلق من جي ان وغتكون هي 1 على 3 في المتجهه جي ان جي دو. دونك المتجهه هي من لو سونتر دينيرسي حتى لو سونتر دينيرسي الاخر، غادي نقسموها على 3 اجزاء وناخذوا واحد الجزء. هادشي اللي كاين. دونك نحاول ناخذ غير داكشي اللي عندي. دونك لقينا دابا بان جي ان جي ايكال 1 sur 3 جي ان جي دو. دونك غنمشي نحسب دونك ايغالمون حتى لي ديستونس جي ان جي غتساوي حتى هي نفس الحاجه جي ان جي دو. دونك غنحسبوا لا ديستونس جي ان جي دو. لا ديستونس جي ان جي دو هي من لو سونتر دينيرسي هنايا جي دو حتى لو سونتر دينيرسي ديال جي ان. هنايا عندي لو كوتي ديال هاد لو كاري هو ا، هنا غيكون هو النص، يعني هاد المسافه هادي هي ا سور 2 وهنا هاد المسافه هاد لا ديستونس هي لو غيون ار وعلى زيد عليها المسافه ا بي من ا حتى بي. دونك سي ا سور 2 بلس ا بي بلس ار. ا سور 2 عندي ا هي 6 سنتيمتر دونك سي 6 sur 2 c'est 3 6 sur 2 غنكتبها ماشي مشكل. ا بي عندي 29 سنتيمتر بلس 10 دونك غادي نلقاو 3 بلس 29 سي 3 بلس 29 سي 32 بلس 10 سي 42 سنتيمتر. وباش نرسموها قلنا غادي نشدو هاد لو فيكتور كامل نقسموه على 3 بارتي اللي يكونوا يعني نفس الاجزاء. وعندي جي ان جي كتساوي 1 على 3 جي ان جي دو. ها هو لو فيكتور جي ان جي دو 1 على 3 يعني غتجيكم بالتقريب في هاد البلاصه. اتفقنا؟ يعني هذيك النقطه منها يمكن ان نهز هذاك الجسم ويكون في واحد الحاله ديال التوازن، هي ديك البلاصه. دونك عندي هذا شنو بغيت نقول لكم. الا كان عندكم الشكل مرسوم يعني مضبوط، يعني الشكل عارفين لكم هاد القياسات مضبوطه اللي كاينين هنا، ممكن تمثلوه يعني عادي بحال الطريقه اللي مثلتوها انا. اما الا ما كانش يعني نفس القياسات دونك انا غادي نحدد المسافه من الجي. سمحوا لي هنايا نحدد المسافه من الجي ان للجي وصافي. دونك المسافه من الجي ان للجي غادي تكون هي المسافه عندنا من الجي ان حتى الجي غتكون هي 1 على 3 فوا 42 سنتيمتر. غادي تعطينا 42 نقسمو على هي 14 سنتيمتر. دونك المسافه من الجي ان حتى الجي غتكون هي 14 سنتيمتر. وإلا قلنا عطاوكم الشكل مرسوم يعني الشكل مضبوط مرسوم نيشان بالقياسات المضبوطه، ممكن نجي نقسم بحال هكا هاد المتجه على 3 ونلقى لو سونتر دينيرسي. كنتمنى يكون هذا التمرين يعني البسيط فهمتوه، وان شاء الله نتلاقاو في الجزء الرابع ان شاء الله. غادي نديرو ليكزارسيس نيميرو 4 كونسيرنون لا شيمي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.